السلام عليكم متابعينا الكرام، أهلا بكم في قناتنا الإخبارية. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه. في البداية أود أن أشكر موقع أمي أميرسي على هذه الالتفاتة، وأنه يهدي هذا الفيديو للمشاهدين الكرام وينقل لهم أطوار التي قضتها أشغال البناء والإصلاح في مسجد الشفاعة. مسجد الشفاعة يمثل الذاكرة الجماعية للإحسان في مدينة أحفير. مسجد الشفاعة له قصة خاصة وله مكانة خاصة في قلوب أبناء أحفير، لأنهم بنوه بسواعدهم وبأموالهم، شارك فيه الأطفال والنساء والكبار والصغار، أكثرهم سار إلى عفو الله، نسأل الله تعالى أن يتغمدهم بواسع رحمته. والذين بقوا عندهم علاقة طيبة مع هذا المسجد. 25 سنة من الاستعمال وصل فيها هذا المسجد إلى مستوى من السوء بلغ الغاية في الفراش، في كل التجهيزات. كانت الدعوات ملحة لإصلاح هذا المسجد، ولما دخلنا المسجد اجتمعنا مع اللجنة المكلفة بإصلاحه، اتفقنا على أساس أننا غادي ونخدموه في أحسن حلة إن شاء الله تعالى، ونستعين بالله تعالى أولا وبالمحسنين الصالحين وبأبناء هذه البلدة الذي يحبونها وحتى من غيرهم، ونقدموا هذا المسجد إن شاء الله، نقدموه هدية إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أولا، وإلى أبناء هذه البلدة الموجودين اليوم، وإلى الأجيال القادمة إن شاء الله تعالى. فعلا اتفقنا، جمعنا واحد المجموعة من الصناع نعرفهم ونعرف إتقانهم ونعرف صدقهم وجربناهم ولله الحمد، ولذلك احنا بدينا العمل معهم. بدينا نجمعوا تبرعات نتاع المحسنين. داك الشيء ضعيف، وكانت معارضة من بعض الجهات على أساس أن هذه غير إضاعة للأموال وكذا. نحن نرى هذا العمل مما درج عليه الصحابة الكرام في تطوير بيوت الله تعالى وإعطائها أفضل ما يمكن، ولذلك رأينا أحسن ما نعرف من الصناع التقليديين، الناس تاع القبس والناس تاع الزليج البلدي والناس تاع الرخام والحجرة السلاوية وغيرهم، وبدينا هذه العملية. قال الله تعالى: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من بنى مسجدا بنى الله له مثله في الجنة. رواه البخاري ومسلم من حديث عثمان رضي الله عنه.
وروى ابن ماجه عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من بنى مسجدا لله كمفحص قطاط أو أصغر بنى الله له بيتا في الجنة. صححه الألباني. بسم الله الرحمن الرحيم. الاسم ملولي الحسين، حرفي في النحت على الجبس. أخذت هذه الصنعة من المعلم عمر لمدة 20 عام، وجئنا إلى هذا المسجد بفضل الله نعطيه نظرة أحسن مما كان، وبفضل الجمعية والسكان استطعنا أن نعطيه نظرة أحسن مما كان، والحمد لله. المعلم محمد القباص عام 1953. يعني هذه الحرفة هذه صنعتنا قديمة، يعني هذه مدة من 40 سنة ولا 50 سنة وإحنا في هذه الصنعة هذه. والصنعة هذه من جدودنا، والحمد لله يعني منا كناكلوا طرف الخبز، منا عيشنا، منا كبرنا العائلة، كبرنا الأولاد، كبرنا المسائل، والحمد لله يعني نخدموا في بيوت الله، نخدموا في المساجد، نخدموا في الفيلات، نخدموا في جميع الصوالح، والحمد لله اللهم لك الحمد. هذه هي فضل الله، من فضل الله تعالى وتبارك، وربي كيكمل على كل شيء. هذا هو، والسلام عليكم. السلام عليكم. بسم الله الرحمن الرحيم. العودي فؤاد. تعلمنا هذه الصنعة شي 14 عام، وكنمارسوا هذه الصنعة بكل جد، ورحنا نخدموا هنا بيت الله، ونشكروا كاع اللي ساهموا في هذا المسجد، وهذاك شي الصناعة التقليدية، والحمد لله هذاك الشيء مشى على ما يرام. الحمد لله كل شيء مليح. ذاك المدخول اللي كان يدخل لو كان بقينا نخدموا به غادي يكلفنا على الاقل واحد 4 سنوات ولا 5. قلنا ما ننتظروش، ما غاديش ننتظروا، غادي نسلفوا على المحسنين اللي عطانا الله يجزيه بخير، واللي ما عطاناش سلف لنا الله يجزيهم بخير حتى هما، ورحنا خدامين. لحد الان رحنا مسلفين 76 مليون. هذه 76 مليون راها فينا ديون. واحد السيد عطانا 45، واحد عطانا 10، واحد عطانا 10، واحد عطانا 5، واحد 4، واحد 2، وكل على كل حال راهم يتعاونوا. ومازال يخصنا اموال كثيره. مازال الصناع هادو
ملي اتفقنا معهم على اساس انهم ياخذوا جزء من العمل ديالهم، والجزء الاخر غادي ياخذوه من بعد ما يكمل المسجد. هما معنا الحاج عمر تاع الزليج البلدي، معنا السي خميس نتاع الرخام والحجره السلاويه، معنا السي محمد نتاع الزليج البلدي، الحاج عمر تاع القبص، وهذا نتاع الرخام والحجره السلاويه، والسي محمد نتاع الزليج البلدي. واتفقنا ايضا على اساس انهم يكملوه لنا في رمضان، ولكن طلبوا واحد الاسبوع داخل رمضان، واتفقنا على هذا الاساس. السي محمد تقريبا راه كمل في الزليج البلدي، راه يدير لا فينيسيون. السي محمد ايضا راه تقريبا كمل الرخام والصومعه تقريبا راه غادي تكمل، والحاج حتى هو راه غادي يكمل ان شاء الله تعالى. متفقين على اساس اننا نكملوا ونفتحوه في الجمعه الثانيه من رمضان، غادي نكونوا تقريبا 9 أو 10 رمضان ان شاء الله، وغادي نكملوه وغادي نقدموه هديه لهذه البلده الطيبه ولابناء هذه البلده الطيبه. ونسال الله تعالى ان يتقبل من جميع من ساهم في اصلاح هذا البيت واخراجه في هذه الحله الراقيه ان شاء الله، بدءا من الصناع الله يجزيهم بكل خير اللي خدموا بتفاني وبصدق وباخلاص وبصبر، ويدبروا في السلعه ويدبروا في الاموال وما يسالوناش، والله يجزيهم بكل خير. بدءا ايضا بالناس نتاع المحسنين والفقراء اللي راهم يساهموا بالدرهم والدرهمين في المسجد، الناس اللي عطاوا ما بين 10 المليون وكثر وقل، وايضا الناس اللي سلفوا لنا، والناس اللي غادي يعاونونا باش نكملوا هذا المسجد، وان شاء الله نفرحوا به كاملين، والله تبارك وتعالى يتقبل من الجميع. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله. ومره اخرى نشكروا امي MRC ونشكروا جميع الاخوه اللي ساهموا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.